للأندية في رابطة أبطال إفريقيا. نادي شباب بلوزداد سيكون على موعد مع مواجهة العملاق المصري الأهلي بالإسكندرية يوم الجمعة المقبل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في فيديو النهاردة هنتكلم عن مباراة الأهلي وشباب بلوزداد الجزائري، وهنغطي رد فعل الإعلام الجزائري عن المباراة، وهنتكلم عن نقاط القوة والضعف في الفريق الجزائري، وفي النهاية هنتوقع مين الفائز بالمباراة. إن شاء الله يكون الأهلي. يلا بينا نبدأ الفيديو النهاردة. ميدو البداية راح تكون بنادي شباب بلوزداد. الفرقة انتقلت اليوم إلى مصر، وصلت الإسكندرية في أمسية اليوم الثلاثاء. الموعد راح يكون يوم الجمعة بحول الله مع مواجهة العملاق المصري الأهلي، رائد ترتيب مجموعة نادي شباب بلوزداد ب4 نقاط بعد فوز وتعادل. أما شباب بلوزداد أمام يونغ أفريكانز، أما شباب بلوزداد فاكتفى بفوز أمام يونغ أفريكانز في مستهل دور المجموعات، بعدها انهزم أمام ميدياما في غانا. نعم. والهزيمة جاءت مفاجئة بالنسبة للعناصر البلوزدادية، لأنه هدف الفوز بالنسبة للمنافس سجل في الدقيقة 4 بعد 90. نعم. وخلينا نكون متفقين على التقدير الكبير والاحترام الشديد من الإخوة الجزائريين للنادي الأهلي، على حد وصفهم للنادي الأهلي بأنه هو بطل دوري أبطال إفريقيا، عملاق القارة الإفريقية، العملاق القاهري، وده يستحق فعلا النادي الأهلي، على عكس الكثير اللي بيقلل من قيمة النادي الأهلي. وضع الأهلي في مكانه الطبيعي لا يقلل من قيمة شباب بلوزداد، ولكن هذه هي الكرة النظيفة اللي نتمنى نشوفها في مصر، إنك تدي النادي الأهلي احترامه اللي يستحقه لا يقلل من ناديك، على عكس الغطرسة اللي بنشوفها في بعض الجماهير المصرية والعربية. شباب بلوزداد في مصر ميدو. نعم، شباب بلوزداد اعتقد بانه في هذا النوع من المنافسات ولا في هذه دوره مغلقه. اليوم شباب بلوزداد فاز بالمباراه الاولى في ملعب 5 جويلية على حساب نادي يونغ افريكانز التنزاني 3-0، فوز كان مستحق. بعدها اعتقد بانه الهزيمه في ميدياما كانت مفاجئه، وفي نفس الوقت صعب على شباب بلوزداد بعد هذه الهزيمه، صعبه من الناحيه المعنويه وصعبه من ناحيه الحسابات. اليوم شباب بلوزداد سيلعب امام الاهلي المصري في الجوله الثالثة والرابعة ذهابا وايابا. مباراه الذهاب في ملعب الاسكندريه، ومباراه العوده في ملعب 5 جويلية، هكذا الاسبوع القادم ان شاء الله في ملعب 5 جويلية. تصور انه شباب بلوزداد اليوم مطالب على الاقل في مباراتيه امام الاهلي على الاقل الخروج ب3 نقاط من المباراتين. هذا اقل رصيد يمكن ان يخرج به شباب بلوزداد من اجل الابقاء على حظوظه كامله في المرور الى الدور الثمني، لانه الاهلي المصري اليوم في ملعب الاسكندريه تكون مباراه صعبه جدا لشباب بلوزداد. نتمنى على الاقل الشباب يعود بنقطه التعادل. عودته بنقطه التعادل راح تعود تحيي اماله في تاهل في هذه المجموعه. الهزيمه راح تزيد تعقد شويه الامور، لانه تجعل الفارق بينه وبين الاهلي يصل 4 نقاط، هذا اولا. مباراه العوده راح يلعبها تحت ضغط كبير جدا، لانه يعرف انه اي نتيجه اخرى غير الفوز على الاهلي هنا في ملعب 5 جويلية قد تعني نهايه المشوار بالنسبه لشباب بلوزداد، وهذا ما نتمناه. لذلك الهزيمه امام ميدياما وضعت شباب بلوزداد تحت الضغط في ما بقي من جولات هذه المجموعه. وزي ما تابعنا ان شباب بلوزداد خسر امام ميدياما الغاني بنتيجه 2-1، والهدف كان في الدقائق الأخيرة زي ما احنا عارفين، وكمان فاز على يونغ أفريكانز التنزاني في الجزائر في ملعب 5 جويلية في الجزائر بنتيجة 3-0. عشان كده مباراة الأهلي مع شباب بلوزداد هتكون مباراة مهمة جدا لنادي شباب بلوزداد، ولازم يحقق نتيجة إيجابية عشان لا يتوقف رصيده على 3 نقاط فقط ويضمن التأهل. لو حقق نتيجة تعادل أو فوز فبنسبة كبيرة هيكون ضمن التأهل مع النادي الأهلي. فأنا شايف مباراة شباب بلوزداد الجزائري هي أهم مباراة للنادي الأهلي، واللي هتحسم بشكل كبير تأهله في دور المجموعات في دوري أبطال إفريقيا قبل ما يخش على كأس العالم للأندية. علي بن شيخ، شباب بلوزداد يتواجد في مصر يواجه الأهلي المصري حامل اللقب نادي القرن في إفريقيا. مباراة بالنسبة للعناصر البلوزدادية الخطأ فيها ممنوع بعد الهزيمة في أمام ميدياما خارج الديار. شباب بلوزداد تنقل إلى مصر
على الأقل العودة بنتيجة التعادل. وهذاك هو الصح، ما لازمش السي ار بي تخسر كي تكتر كاع ماتش نيل، ولو ماتش روتور يفو كان لو كان ولا حبوا يجوزوا. هنا في الجزائر لازم يربحوه، مي الهيه في مصر ما لازمش يخسروا، باسكو لو كان تخسر الهيه الاخرين الدوطر هذوك يربحوا، تجي هنا اهلي ولا زاد شداتك ماتش نيل، صافي دير انت ترفد باجاجك. وفي النهاية أتوقع فوز الأهلي على شباب بلوزداد بنتيجة 2-0. وما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة وتدعمنا عشان نعمل فيديوهات جديدة ونكمل في المحتوى اللي احنا بنعمله بإذن الله.